طبعا اليوم راح نسوي تحديات بماينكرافت. اذا تسألوني شنو ذني، راح اقول لكم انه ذني البلوكات هن التحديات، 5 تحديات ان شاء الله. طبعا التحدي الاول ايميل جي بالماي. هذا الماي اخذته من الصندوق، و طبعا راح اسوي من اول محاولة لان انا محترف عيني. طبعا هاي اول محاولة الي بهذا التحدي، راح تشوفون بعينكم نشمره وبنجبنا الموت. طبعا هنا أنا والفيديو مسرع، طبعا اوف غير نقول صدق اوف. حاولت المحاولة الاولى والثانية والثالثة، حاولت هواي. شوفوا كل ساعة اخذ محاولة واموت، يعني موتاتي كلش هواي. طبعا يا جماعة اذا تلاحظون صوتي شوي ناصي لان قاعد اصور بالليل والناس كلها نايمة يا جماعة، فاذا اصيح او شي تيجي حرفيا العال من الام العزيزة. يا اخي مشكلة كل ساعة اموت باية وعندي 30 محاولة. تحدي اخسر بهذا التحدي او لا؟ هسه راح نشوف نقدر نفوز بهذا التحدي او لا. هسه راح نشوف يا جماعة، بس انا ما ادري. هنا طبعا المحاولات طبعا قاعد نخسر حيل حيل بسرعة، حيل بسرعة، حيل يا اخي. صعبة مميتة قوية. احاول وماكو، لازم تشمر البكت وتطفر وراه، تحاول تاخذه وتسوي ايميل جي. بس تخيل الصعوبة. اذا ما تصدقون انه الصعوبة جدا عالية، روحوا جربوا بنفسكم، جربوا بنفسكم، يعني انتوا روحوا جربوا، روحوا جربوا ماينكرافت عندكم، صح لو انا غلطان؟ المفروض صحيح. روحوا جربوا، طب جربوا، يلا جربوا، يلا يلا روحوا، يلا ما يحتاج. صعبة، قلت لكم صعبة. طبعا هاي اخر محاولة الي راح اسويها ان شاء الله. اشمر ال bucket. شنو شو طاح ال bucket؟ بعدنا ما طافر، خرب حظي. طبعا خلصنا هذا التحدي وهذني التحديات وعبرنا، بس الصعوبة نار مال التحدي اللي قبله، نار شرار، نار نار يا جماعة. يلا اتحداكم تسوون نفسي، واذا سويتوا نفس هذا الايميل جي الصعب، راح اعطيكم 200 دولار. ما راح اعطي، اعطيكم 200 دولار. فا okay. طبعا يا جماعة هذا الثالث اللي هو المشي على الهاي. بالبداية انا استوني اتعلم، يعني قاعد اتعلم وكذا يا جماعة، يعني قاعد نتعلم. اي okay سويته. لا ما راح اعيد، لا ما اقتنع بيه، ما اقتنع بيه نهائيا، ما راح اقتنع بيه. زين يا جماعة ما راح اقتنع بيه. راح اجي، يلا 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 يلا، قاعد احاول. الله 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 الله. طبعا ما حد يقدر لي، الزلمة يقدر لي. يلا نروح للتحدي الجاي. طبعا يا جماعة لا تسألوني ليش بس 3 تحديات، لان ما لقيت افكار للخمسة، ما لقيت افكار. اذا اكو افكار اكتبوا لي بالتعليقات، وكتبوا لي بالتعليقات اذا تريدون جزء ثاني. و bye bye.